السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالوا بينا نحضر مع بعض غدا سهل وبسيط وان شاء الله يعجبكم. بقالي كتير اول ما نزلتش فيديوهات على القناة، حبيت النهاردة كده اشارك معاكم الغدا. تعالوا نشوفوا عملنا ايه. اول حاجة كده معايا الفراخ، غسلها كويس جدا ونقعاها وحطيتها كده تتصفى. اول حاجة هعملها، هجيب بصلاية كده كبيرة، هقطعها قطع وسط على ايدي، لا هي ناعمة قوي ولا هي كبيرة قوي. وهبتدي ان انا اتبل البصل ده بملح وفلفل كمون كزبرة توم باودر بصل باودر وشوية من البابريكا. وهضيف كمان شوية من الزعتر في صينية البطاطس مع الفراخ بتدي لها طعم حلو جدا. هضيف كمان معلقة توم، وهدمج كل الكلام ده مع بعضه علشان اتبل الفراخ بتاعتي. هضيف كمان شوية من دبس الرمان، حوالي كده معلقة كبيرة. وهضيف كمان معلقة كبيرة من الكاتشب. ما عندكيش كاتشب ممكن تضيفي صلصة، ما عندكيش كاتشب ما عندكيش صلصة عادي تمام، بتبقى حلوة جدا كده. هجيب بقى الفراخ بتاعتي بعد ما كده دخلت كل المكونات في بعضها، وهبتدي اتبل بقى الفراخ فوق الجلد وتحت الجلد واتبلها كويس جدا علشان الفراخ تتطعم معايا. قطعت هنا بطاطس وجزر وطماطم ومعايا واحده بس من الفلفل الاخضر الحامي علشان ما يبقاش حراق قوي. تمام. قطعت كده، ضفت كل الخضار مع الفراخ وهقلب كده كويس جدا. هضيف كمان نص كوباية من المية السخنة، وهضيف شوية من الزيت، وكمان زودت معلقتين كبار من الصلصة. هغلف كده الصينية وهدخلها الفرن على درجة حرارة 200. هحطها كده على الصاجة من تحت لغاية ما تستوي. هكشف بقى الفويل واولع لها بقى الشواية واسيبها تتحمر. هنعمل مع بعض كمان شوية رز بشعرية، شوية سمنة وشوية زيت سخنوا، ونزلت على طول بالشعرية. اول ما اخدت اللون الذهبي الجميل نزلت عليها على طول بالرز بتاعي غسلاه. هقلب كده كويس وهضيف شوية ملح، وكمان بسخن كده شوية مية في الكتل مشان اضيف على الرز مية سخنة. ما بحبش اضيف له مية باردة، بحس ان هو مش بيبقى حلو يعني، فالمية المغلية بيبقى حلو. لو عندي كمان شوربة بحب اضيف كده شوية شوربة بيطعموا الرز وبيبقى طعمه حلو. هسيب كده الرز بتاعي لغاية ما يشرب كل الشوربة بتاعته المية بتاعته، بعدين ههدي عليه واسيبه يستوي براحته. خرجت بقى صينية الفراخ بالبطاطس، شايفين شكلها عامل ازاي؟ شكلها بجد تحفة وطعمها حلو جدا جدا. الطريقة دي طريقة حلوة خالص في صينية البطاطس، جربوها. حمرتها كده تحت الشواية، وده الرز بتاعنا. وبكده يكون فيديو النهاردة خلص. يا رب يكون عجبكم ويا رب تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو متنسونيش في اللايك وشير وسبسكرايب للقناة. استودعكم الله، اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة.